السهل يتقدم يسدد. اخوان السلام عليكم. غتعيشوا معنا ضربات الجزاء بين اولمبيك اسفي ونهضة بركان. الماتش سالب 1-1. بالتوفيق الاولمبيك اسفي ان شاء الله. خليكم معنا، ما تنساوش like commentaire partage. اخوان ال tir الاول غادي يكون الاولمبيك اسفي، كنظن ديارة. ديارة، يلا اخويا ديارة يلا. والله الا فيا الخلعة صراحة، هاد اللقب بغيتو الاولمبيك اسفي. يا ربي يا ربي يا ربي. يلا ديارة، الحكم غيعطيه الاشارة، سير يلا. الضربة الأولى الأولمبيك اسفي مزيانة. والله إلا فيا الخلعة، هاد اللقب بغيتو الأولمبيك اسفي، يعني ميمكنش. الزقلو ديال 2016 كنظن، معلم ديارة كادرة كرة ديالو، كرة في جهة والحارس محمدي في جهة، يعني كنشوف يا سلام. يعني صراحة طريقة ديال اللاعبين الكبار. التيرة الأولى ديال نهضة بركان غيتيرها يوسف ودايو اللي ضيع البيلانتي الثاني اللي جا في الماتش. نتمناو حتى هذا يضيعو ان شاء الله يا ربي. ها فيه الخلعة. ها هو الحارس ديال اولمبيك اسفي كيتحرك في الشباك ديالو. يلا نتمناو هاد يوسف ودايو يضيعها. يلا يلا يلا، الحارس كبير العلاوي ان شاء الله يدير دار ماتش كبير، ونتمناو يكبر في البيلانتيات. كيتقدم اللاعب ديال نهضة بركان غيسدد، الله سجلها. باقي اللعب باقي اللعب، ولكن صراحة يعني الضربة الأولى كتعطي ثقة للفريق. هنا كيتقدم، هنا كيتيري، الحارس مشى لجهة والكرة في جهة، ماشي مشكل، خيرها في غيرها إن شاء الله. الضربة الترجيحية الثانية ديال أولمبيك اسفي، يلا. ضيعها، الله اكبر، مشت. كنتمنى يزقلها، يجبدها الحارس ان شاء الله. اوه ضاعت. ضربت في البارة. يا سلام. علينا الصيص، باقي اللعب. اي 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 اي، ضربت في البارة في العارضة. ال tir كانت مجهدة ولكن شو زعزعات العارضة صراحة. ال tir الثاني ديال اولمبيك اسفي غيتيريها اصحابي ولا فرجي كرمون، ما عرفتش. سير يلا خويا يلا. 2-1، 2-1 الاوسيس. الجمهور ديال اولمبيك اسفي فرحان معلم. يلا يلا يلا، هذه خاصها تضيع، هذه خاصها تضيع نهضة بركان والكاس مسفيوية. اولاي اولاي اللي ما بوجا ماشي مسفيوي، اولاي اولاي اللي ما بوجا ماشي مسفيوي. تحية للجماهير المغربية en général، ديما وداد وديما اسفي، تحياتي للجميع. حمزة المساوي نتمنى يزقلها، كيتيري ب gaucher. عرفتي الا زقل هادي غيكون الكاس مسفيوي ان شاء الله بنسبة كبيرة. يلا فيه الخلعة، يا ربي يزقلها يا ربي. يلا gardien، يلا الكبير العلاوي. واو ماركات، ماركة المساوي للأسف. صراحة ال tir كانت واعرة، ال tir كانت الفوق، 90% من ال tir اللي تيكونوا الفوق ما تيجبدهمش gardien، يعني تيتماركاو غير هو. واش غتشد العبار ديالك انت ديال البارة. يلا خويا يلا، مزيان معلم. غيتيري غيتيري غيتيري، ماركة يا ربي في الشبكة يا ربي. مرسلي، المرسلي الا ضيعت بركان هادي الكاس مسفيوية. يا ربي يا ربي زقلو بركان هادي، الا زقلو بركان هادي الكاس الى اسفي وسالات الحفلة. مرسلي صراحة اللعابة كيبان لي في هاد الماتش في هاد الضربات الترجيح كيتيريو بواحد الطريقة، يعني تركيز عالي جدا. اللي غيتيريها البرازيلي سانتوس ولا شي سميتو بحال هكا، مخلوع، غيزقلها غيزقلها والكاس مسفيويه، غيزقلها والكاس مسفيويه، غيزقلها، زقل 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 زقل. او ماركيها، الله اكبر. للاسف شوية عليك اخويا، بشوية. يلا الشبكة، ماركيها معلم. شي الضغط، قلت لكم راه الضغط على اسفي، كيقول لي مصفرو، كيقول لي مصفرو على بركان. يلا زقل زقلها، مشات برا برا برا. اوف للاسف باقي التعادل 5-5، 5-5. زكريا الهبطي اللي غيتيري دابا. صراحة الجمهور مضغوط، المدرب مضغوط، ما عرفتش. معلم معلم الهبطي. الا لاحظتوا معايا ال tir ديال اليوم كلشي تقريبا مشى لل plafond، يعني ما عرفتش واش كانت هذه خطه من عند الفراقي بجوج، يعني الكواري اللي كيمشيو لل plafond 90% الحارس ما تيشدهاش، ولكن فاش تيمشي، فاش تضرب الكره يعني لتحت، يا اما لهاد الجنب يا اما لهاد الجنب يا اما الوسط، كيكون احتمالية كبيرة عند الحارس انه يشدها. اما فاش كتمشي للفوق فكتهرس الحارس، ما كتخليش ليه فرصة فين يشدها. عندي احساس بان بركان غتزقل هادي، عندي احساس بان بركان غتزقل هادي ولا غتضرب. يلا ضربة الترجيح. يلا اخويا يلا. عسال يتقدم يسدد. كاس شوية الكاس. شكرا. الله اكبر. كاس مسفيويه، اول لقب الاولمبيك اسفي، اول لقب الاولمبيك اسفي، اول لقب مدينة اسفي. جمهور اولمبيك اسفي يستحق يكون عنده القاب، ماشي غير لقب واحد عباد الله. والماتش في فاس déplacement، شو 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 شو، يا سلام، شو شو على déplacement كي داير صاحبي. فراقي في ال première série ما عندهمش اصاحبي هادشي. وبركان براسه ما عندهاش هاد الجمهور هذا، حشومه هاد الجمهور يمشي بلاش. مالو هادو عاوتاني؟ واش هادشي عاوتاني؟ واش هاد الكاس بيعطيو البركان صح ولا ما فهمتش؟ ايوا قال الحارس دخل بالكرة فاتت الخط. شوف هادشي، شوف المصيبة هادي. استلام هذه الكرة، لعبات من عبد الحق عسال. شوف هادشي عاوتاني. صوب الحارس، لم تنتهي على ما يبدو. رسميا اولمبيك اسفي بطل لكاس العرش. خرجتوها من النخل عاش بغيتو هاد المصاحبي. اللقب مسفي، مبروك اولمبيك اسفي، مبروك الجماهير المسفيويه.